ازيكم؟ النهارده هنتكلم عن اذكى انواع الكلاب في العالم. الكلاب عموما من اذكى مخلوقات ربنا، واي كلب في الدنيا تقدر تعلمه حتى ولو امر واحد مهما كان نوعه او مستوى ذكائه. مخلوقات ذكية بطبعها، بتفهم بيئتها وتتأقلم بسرعة وتعرف اللي ليها واللي عليها. ولكن النهارده هنتكلم عن انواع الكلاب اللي اذكى من غيرها، الانواع اللي تقدر تعلمها تقريبا اي حاجة، انواع سهلة التدريب ومتعددة الاغراض وتفتكر الأمر وتنفذه بسرعة. يلا بينا نبتدي. رقم 10، كلب الراعي الأسترالي. كلب ذكي وطاقته عالية، سهل التدريب ولكنه ممكن يبقى عنيد في بعض الأحيان. بيتم استخدامه للرعي والصيد. رقم 9، البابيون. كلب زينة فرنساوي بيتعلم بسرعة ويقدر يعمل الحركات المطلوبة منه في وقت قصير. بيقدر يتعلم الأمر بالإشارة أو بالإلوان. من أفضل أنواع كلاب الأسرة ومحب جدا للأطفال. رقم 8، اللابرادور ريتريفر. كلب صيد كندي بيتم استخدامه في قيادة العميان والكشف عن الصرع للناس المصابة بالمرض ده قبل ما النوبة تجيلهم. مصنف كأفضل كلب أسرة في أمريكا. رقم 7، الراف كولي. كلب راعي ويلزي من أفضل أنواع كلاب الأسرة. بيحب صاحبه جدا وده بيخليه كلب ممتاز للناس اللي عندها اكتئاب أو قلق اجتماعي. كلنا طبعا شفناه واحنا صغيرين في مسلسل الكلب لاسي وقد ايه الكلب ده ذكي. رقم 6، المالينوا. كلب حراسة وراعي بلجيكي بيتم استخدامه حول العالم في أعمال الجيش والشرطة. بيتميز بطاقته العالية وشراسته وشجاعته اللي بتمكنه بالقيام بالوظائف المطلوبة منه بسرعة ودقة. رقم 5، الدوبرمان. كلب حراسة ألماني ملقب بكلب الظل عشان بيحب دايما يبقى مع صاحبه زي ديلو. مش هيسيبك أبدا، مثالي في مهام الحراسة ويقدر يتعلم الأمر في أقل من 5 جلسات تعليمية. يقدر يفهم الأمر بالإشارة كمان. رقم 4، البوينتر الألماني. كلب صيد وأسرة بيتكيف على الظروف المحيطة بيه بسرعة جدا ويقدر يتبع الآثار المفقودين أو الغرقانين بما إنه بارع في العوم. مطيع جدا لصاحبه ومحب لأسرته وللأطفال. رقم 3، الجيرمان شيبرد أو الراعي الألماني. أشهر كلب في العالم لأغراض الحراسة والرعي، ولكنه ينفع التدريب كمان لتتبعه، غير طبعا الاستخدامات المتعددة في الشرطة والجيش. ده غير كمان إنه كلب أسرة ممتاز بسبب طبيعته اللي بتحمي الأطفال. رقم 2، البودل. كلب فرنساوي بيستخدم لأغراض الصيد والسباحة والتتبع. كمان بيتم استخدامه في عروض الشغل الكلاب ويقدر يتعلم جميع الأمور تقريبا في وقت قياسي. ومعروف بأنه يقدر يجيب الحاجات لصاحبه المريض زي الدواء أو المية إذا تم تدريبه بشكل صحيح. رقم 1، البوردر كولي. كلب راعي اسكتلندي مصنف كأذكى أنواع الكلاب في العالم، وده بسبب إنه بيحتاج أقل من 3 مرات لتعلم أمر جديد، غير إن طاعته لصاحبه مثالية وبينفذ الأمر وقتي وبدون نقاش. متعدد الأغراض بجانب الرعي زي مثلا قيادة العميان وتتبع المفقودين، البحث عن الأغراض المفقودة، وكمان كلب حنين جدا مع الأسرة والأطفال. شكرا للمشاهدة. لو عجبكم الفيديو ما تنسوش تعملوا لايك سبسكرايب، ولو عايز تعرف معلومات أكتر عن كل نوع تقدر تلاقي الفيديو بتاعه على القناة. سلام.